هاي يا شباب، ايه الاخبار؟ اتمنى تكونوا بخير. بداية القصيدة. المهم، النهارده ان شاء الله هناخد سيشن جديدة، ولكن المرة دي هناخدها مراجعة. اوكي، بحيث ان احنا بعد لما نخلص ان شاء الله يبقى معانا سيشنات. اوكي، هيبقوا 3 او 4 سيشنات مراجعة للليفل كله. خلاص، يبقى بعد كل 4 كابيتل. تمام، زي ما احنا لسه مخلصين 4 كابيتل، فبعد الكابيتل الرابع ده قلنا نعمل ايه؟ مراجعة كده سريعة. خلاص، بنعدي بيها على كل الاسبيكتس اللي المفروض موجودة في السيشن نفسها. اوكي، او اللي في الكتاب نفسه. خلاص، فتبقى مراجعة لطيفة جدا يعني. طبعا يعني لازم اوثق الموضوع ده حتى هنا في الفيديو، ان الفكرة كانت لأحد طلبة عندي في الكورس، اللي هو حسن. ان احنا نعمل مراجعه كل جزء معين بنخلصه من الكابيتل، او من الكتاب يعني بمعنى اصح. انا كنت في الاول هعمل مراجعه في الاخر خالص وتبقى سريعه كده، اللي هو الحاجات المهمه وخلاص. بس كويس ان احنا كان قدامنا اللي هو الاونلاين ايفنجن بتاعت سبيكتروم. يعني اي هوب ان شاء الله ان هي ما تاخدش ان هي تقدر تطلعها يعني عادي على اليوتيوب. وهنبدا بقى فيها. اوكي، واحده واحده. تمام، عندنا أول واحدة بنحلها. تمام، زي Begrüßungen und Verabschiedungen، اللي هو التحية والوداع. خلاص، هنا عايز إن احنا نكمل الفراغات دي. طبعا هنا الصبح فكنا بنقول ايه؟ جوتن مورجن. خلاص، يبقى الصبح بنقول ايه؟ جوتن مورجن. تمام، الحتة الفورمال كنا بنقول جوتن تاج. لما نسلم على حد بنقول هالو. بالليل بيبقى جوتن ابند، هم في مطعم وايه وشغالين بالليل. اوكي، بعد كده وقت ما احنا رايحين ننام بنقول جوتا ناخت. وبعد كده اللي هو الى اللقاء او الى رؤية اخرى او فيدا زين. واخيرا تشوس. اوكي، ثانية بس نخليها الماني. اوكي، تشوس. آه ده كده الحاجات دي، والمفروض او بكوسوجن وفابشيدوجن. المفروض بقى ان احنا نعرف كل واحدة الاستخدام بتاعها هيبقى فورمال وده انفورمال. احنا عارفين الفورمال اكتر هي او فيدا زين. اوكي، وجوتن تاج. خلاص، في التحيات تحية جوتن تاج، والوداع ايه؟ او فيدازين. الباقي يقدر يستخدمه فورمال وده انفورمال. اوكي، عادة طبعا هلو هلو مش فورمال قوي. آه ونفس الموضوع ايه؟ تشوس. اوكي، تعالوا نشوف كده. الحمد لله ما سقطناش. اوكي، اللي بعديها نسمع hören الاول Gespräch. بعد كده نفس الجيشبريش هنكون هنا فهنملاه. اوكي، نسمع الجيشبريش الاول. ماشي، نسمعها بره عادي. Guten Tag. يعني الموضوع ويرد اللي هي كده كده ماشي. اوكي. Guten Tag. Mein Name ist Lydia Richter. Wie heißen Sie? Ich heiße Mario Martinez. Woher kommen Sie, Herr Martinez? Ich komme aus Spanien. Und Sie? Ich komme aus Österreich. Ich wohne in Wien. Wo wohnen Sie? Ich wohne in Madrid. Guten Tag. Mein Name ist Lydia Richter. Wie heißen Sie? Ich heiße Mario Martinez. Woher kommen Sie, Herr Martinez? Ich komme aus Spanien. Und Sie? Ich komme aus Österreich. Ich wohne in Wien. Wo wohnen Sie? Ich wohne in Madrid. اوكي يا شباب، يبقى هنا جوتن تاج
mein Name ist بنستخدم verb sein اللي هو أنا اسمي بيكون كذا. اوكي. wie heißen Sie الverb heißen يعني يدعى استخدمها معاها ايه wie heißen مع wie. اوكي اللي هو كيف تدعى ايه حضرتك او تدعين حضرتك. تمام. فردت عليه ايه ich heiße ماريو مارتينيز. تمام. انا اسمي كذا. طب woher طبعا woher اول ما اشوفها kommen على طول. تمام. woher kommen Sie حضرتك جاي منين او بلد المنشأ بتاعتك ايه ich komme ايه aus Spanien aus Spanien. تمام. وردت عليه هو سألها und Sie طب وحضرتك قال لها ايه قالت له ايه ich komme aus Österreich انا جاي ايه من استراليا. يبقى بنركز هنا ان verb kommen aus ولما بسأل ايه woher. خلاص. دي بوينت. البوينت التانية تصريفات الافعال نخلي بالي زي الاحترام وزي الجمع وفيا برضو بتبقى ايه ان في الاخر عادي جدا. اما لما بتبقى مع الايش بستخدم ايه في الاخر بشيل ايه ان واحط ايه ده من الافعال ايه المنتظمه. وطبعا الدو بتبقى اس تي الاي والاس والزي بتبقى تي. اوكي. والايا بتبقى تي برضه. خلاص. بعد كده ich komme aus Österreich ich wohne طبعا wohne in Wien. فبيسألها wo wohnen Sie تمام حضرتك بتعيشي فين. دي تاني بوينت ich wohne in ايه حصل خير ich wohne in Madrid. اوكي. يبقى دي تاني بوينت ركز عليها wohnen اللي هو يعيش بنسأل عليه wo أين وبنرد عليها wohnen in دي أهم حاجة بالنسبة لي حرف الجر. خلاص. الحمد لله ما سقطناش. ندخل على اللي بعدها زيش فاشتالين برضو ولكن ايه هنا عايز يفرق لي ما بين هير ميلا ده الاحترام وماريا ده اللي هو الانفورمال. خلاص. والجمع. تمام. ان انا لما اكلم اتنين قدامي خلاص اللي هو فعليا الفرق ما بين زي الاحترام دو وإيا في التصريفات. فهنا مثلا wie heißen Sie ich heiße كذا woher kommen Sie ich komme aus Österreich. طب wo wohnen Sie وما تنسوش ان هي groß اول حرف. تمام. بعد كده welche Sprachen واول حرف groß sprechen اول حرف klein Sie. ليه؟ Sprachen لغات. تمام. اما sprechen دي ايه الفعل نفسه اللي هو ايه تتحدث. اوكي. انا بتحدث ايه spreche Deutsch und English. spielen Sie gern Fußball هل حضرتك بتحب تلعب كرة قدم؟ اوكي. spielen Sie gern Fußball تمام. يقول لي ja ich spiele gern Fußball. تمام. هنا بقى tanze هنا ايه tanzen Sie gern هل حضرتك بتحب ترقص يعني؟ فيقول لي nein ich tanze ايه nicht gern. اوكي. ده كده ايه اول جزء ايه كله. اوكي. يبقى زي تبقى ايه ان عادي كده. خلاص. طب ماريا مع جو تمام برضه في ولكن هتبقى ايه هايست. تبقى ايه هايست. انا باخدها كوبي علشان ايه يعني نختصر الوقت وعشان برضه الايه ما اقعدش ادور على اس سات الصراحه بنسى ساعات. في هايست دو قلنا دو بياخد اس تي ولكن هنا عندنا اس سات فمش محتاج ان احط اس. خلاص. بعد كده woher kommst du اوكي يعني ich komme aus Italien. اوكي. wo wohnen سوري wo wohnst du يبقى بتشيل ان برضه نحط اس تي. خلاص. ich wohne in Rom. welche which Sprachen sprechen او هنا بقى سوري sprichst du. ليه؟ لان ده فوكال فيكسل قلنا في كاتيجوري بالافعال الغير منتظمه بيحصل لها تغيير في الحرف المتحرك زي sprechen وليزن وفاغن والحاجات دي بتيجي عند الدو والا والاس والزي. تمام. والحرف المتحرك بيتغير بس النهايات هي يعني دي اهو شلنا الاي نحط الاس تي بس sprechen بدل ما كانت بالاي بدات بالاي. خلاص. وده بيبقى هلاقيها مع الدو والا والاس والزي بس. اوكي. اوكي. بعد كده kochst du gern kochst du gern. خلاص.
طب الإيه قلنا الإيه أنا بنشيلها ونحط تي زي woher kommt ihr wo wohnt ihr welche Sprachen بص بقى هنا spricht قصدي spricht ihr خلاص بص هنا ايه عادية هنا بص ايه اي خلاص lernt ihr jetzt Deutsch بتتعلموا دلوقتي ألماني آخر حاجة tanzt ihr gern هل بتحبوا ترقصوا أو لأ اوكي تعالوا نشوف سقطنا ولا لأ في واحدة ناقصة welche Sprachen spricht أنا عملتها groß يعني دي my bad تمام طبعا احنا عارفين بجد حوار القوس وكلاين ده يعني ده جريمه في حق اللغه حرفيا ده جريمه في حق اللغه يعني انا عملت دلوقتي جريمه في حق اللغه ممكن يرفعوا عليا قضيه لا فعليا ما بهزرش ما ينفعش فيرب ان انا اعمله قوس انا بس عشان السرعه شويه فما ركزتش خلاص لو تلاحظوا ان انا كل حته بركز فيها الفيرب لازم يبقى كلاين الاسم يبقى قوس الزي اول حرف قوس الحاجات دي كلها اللي هو الكابيتال والسمول خلاص فنركز في الموضوع ده ماشي يا شباب هنا بقى عايزين نكمل das ist احنا عايزين نتكلم عن الولادي das ist ايه das ist Stiefel اوكي فهنستخدم Stiefel اوكي Stiefel kommt اول ما اشوف kommt يبقى ايه aus على طول تكملتها لازقه فيها sie wohnt in على طول sie wohnt in München Stiefel spricht whatever بقى هي بتتكلم ايه jetzt Russisch مثلا او لا الدويتش هي بتتكلم بس هي ايه بتتعلم بقى sie lernt jetzt Russisch هي بتتعلم دلوقتي ايه الماني روسي sie spielt gern تنس بتحب تلعب تنس sie macht Gymnastik بتحب تعمل جيمناستكس sie hört gern Musik بتحب تسمع ايه موسيقى الحمد لله قدر ولطف اوكي اللي بعدها wer macht was مين بيحب ايه في حياته اوكي احنا كده خلصنا زيش فاشتغل ماشي كده مظبوط ماشي wer macht was مين عمل ايه Alexis und Janis kommen aus Griechenland. Sie spielen قلنا ايه gerne Fußball. Vector ده اللي هو هنشيله ونحط er يبقى T على طول. Er fotografiert gern هو بيحب ايه يصور. Thiago spricht هنا T. Er kocht gerne برضه. Laura und Anna تمام wohnen دي زي الجمع sie schwimmen gern بيحبوا يسبحوا بعد كده ليلي فاني ليفنتي sprechen بيتكلموا Ungarisch die tanzen gern ده برضو جمع Martina kommt هي دي زي aus der Schweiz sie lernt gern Sprachen بتحب تتعلم اللغات اوكي يبقى دي بس ايه التصريفات بنأكد على التصريفات يا شباب اوكي عشان ما نروحش في ده اوكي هنا بقى اللغات Deutschland تبقى Deutsch بلغارien تبقى بلغاريش Großbritannien تبقى ايه English اوكي طبعا ما ننساش ان هي اس سي ها اوكي شينا تبقى شينيزش اوكي ناخد كده دي يبقى شينيزش اوكي شينيزش Levante kommen aus Ungarn عشان هو بيتكلم ايه Ungarisch اوكي سبانيا عشان بيتكلم ايه سبانيش سبانيا روسلاند يبقى بيتكلم ايه روسش ما ننساش ان كلهم نهايتهم اي اس سي ها فرانكرايش يبقى فران سو سوري سو
sich. Okay. Dänemark. انا حاسس ان انا عاكك في الكلمة دي. يعني مش عارف. يعني دانمارك. لا كده صح الحمد لله. اه. بس شكلها يعني ايه يدعوك للريبة شوية. المهم تركاي يبقى تركيش. اوكي. فين الاملاوت؟ اهي تركيش. اوكي. kommen aus يابان يبقى يابانيش. واخيرا ايطاليان يبقى ايطاليانيش. هنزود بس اس سيها. اوكي. في واحدة اتعملت غلط. فرانسوزيش. انا برضو نفس الفكرة انا عملتها واعتقد برضو في السيشن نفس الموضوع شباب. هي اي اس سي ها وانا قاعد اكد عليكم الموضوع ده. بس فكونترولر. الحمد لله. كده فرانسوزيش صح. اي شينيزيش. برضو الاس سي ها انا قاعد اكد عليكم ان هي اس سي ها وبرضو ايه وقعت مني. حصل خير. المهم يا شباب ما تنسوش اللغات كلها اخرها اي اس سي ها اللي انا اتلخبطت فيها دلوقتي دي او نسيتها. ما عدا دويتش بتبقى اس سي ها بس. اوكي. اوكي. ده كده كابيتل اينز او مراجعة كابيتل اينز على بعضها. اوكي يا شباب نكمل. هنا كابيتل 2. اوكي. Berufe und Tätigkeiten. اوكي هنختار دلوقتي الحاجات اللي ليها علاقة بالشغل يعني وكده. خلاص مثلا هنا عايز كنسلر. المهندس بتاع كنسلرين. تمام فبيعمل ايه معلم بيلدا بيرسم ايه صور او كده او بيلون صور. اوكي. ده هاينز كنسلر يعني رسام كنسلرين يعني ايه رسامة. تمام. طبعا كيلنرين اللي هو الجرسونة فكلنا المذكر بتاعها. بيعمل ايه بدينت جيستا او بدين جيستا اللي هو بي اسمها ايه بيخدم الناس او بيساعدهم يعني او كده الضيوف. Arzt المذكر وArztin المؤنث وبيعملوا ايه untersuchen ايه Patienten بيكشفوا على ايه المرضى. اوكي. بعد كده انفورماتيكا وانفورماتيكرين. تمام لما الناس بتوع الاي تي وبيعملوا ايه ماشي. entwickeln Computerspiele بيطوروا ايه العاب الكمبيوتر. Lehrer ولehrerin مدرس ومدرسة وunterrichten Kinder ايه بيشرحوا للطلبة. بعد كده assistant وassistentin. اوكي اللي هو مساعد ومساعدة وبيكتبوا كثير من الايميلات schreiben viele ايميل. اوكي. student وstudentin طالب وطالبة. اوكي طبعا ده طالب بيبقى جامعي يا شباب. اوكي. شيلع اللي هو طالب ايه مدرسة اللي هو ثانوي وابتدائي واعدادي والحاجات دي. هي فين student ماشي. ليزن في لابريشا بيقروا ايه كثير من الكتب يعني. بعد كده ارشتكت وارشتكتن مهندس معماري ومهندسة معمارية. وبيعملوا ايه آه بريزنتيرن فين اهي بريزنتيرن اوفت بروجكت. فكرة ان عشان انا درست البتاع ده يعني يعني اكتر من مره اديت السيشن دي فانا خلاص الموضوع علق معايا. هم بيجيبوا المهنه دي ليها علاقه بايه خلاص. بريزنتيشن اوف بروجكت يعني بيقدموا ايه في اغلب الوقت ايه بروجكت يعني وكده. اوكي. بعد كده ايريش اس انجينير مهندس. ريد فلاج حرفيا. وانجينيرين مهندسه. وبيعملوا ايه كونسترويرن ايه زولا اوتوز بيصنعوا او بيكونستراكت يعني ايه عربيات ايه اللي هو بالطاقه الشمسيه. اوكي. اوكي. ندخل اللي بعده. آه زيش فاشتالين برضو. هالو ايش بين كذا. فهقول له ايش في هايست في است يا نعمة كيف يكون اسمك. ما تنساش ان هي دي في
الاسم بنسأل wie heißen Sie, wie ist Ihr Name، خلاص، ما نتلخبطش. ich heiße كذا، تمام. فهنا يا oder nein، يبقى المفروض kommst du aus Düsseldorf، هل انت جيتي من دوسلدورف، او حاجه شبهها. يبقى هنا زي دي مثلا kommen Sie aus Deutschland، جيتي من دويتشلاند، تقول له يا ich komme aus Düsseldorf، ده انا ايه، ده انا جاي من ايه، دوسلدورف دي طبعا ايه في المانيا. ماشي. ich komme aus Krakau، يبقى بتسأله ايه und Sie woher kommen Sie، طب حضرتك انت جاي منين؟ ich komme aus Krakau. لها aus Krakau. آه فتسأله was machen Sie in Frankfurt، انت بتعمل ايه في فرانكفورت؟ ich lerne ايه Deutsch، بدرس ايه ألماني. آه بعد كده und was machen Sie beruflich، انت بتشتغل ايه؟ sind Sie Künstlerin، خلينا بقى نكبر، sind Sie Künstlerin، هل انت ايه، او هل انت فنانة او كده، رسامة يعني وكده. فتقول له nein ich bin Lehrerin، مدرسة، ich unterrichte Kinder، تمام. und was machen Sie، طب وانت بتعمل ايه؟ قال لها ich arbeite als Manager، ich bin beruflich in Polen، انا بكون مهنيا اغلب الوقت في بولن، في فارشاو. قالت له interessant sprechen Sie Polnisch، هل انت بتتكلم بولنش؟ قال لها nein ich spreche viel Englisch، ich präsentiere auch Projekte auf Englisch، انا بقدم كمان بروجكت ايه بالانجليزي. خلاص، اوكي، حلو قوي. طبعا interessant اللي هو interesting، اوكي. وما ننساش ich arbeiten als خلاص. واقول المهنه بعديها. لو عايز اقول المكان اللي انا شغال فيه بستخدم باي اللي هي BAE. خلاص، اوكي. هنا بقى عايزين نسمع الارقام، اوكي. ف ثانيه بس اعمل شير سكرين، ان انا للاسف الحوار ده الحمد لله، سوري شباب. انا صوت اللابتوب بتاعي مات الله يرحمه، فبحتاج ان انا اعمل شير سكرين من اللابتوب للجوجل ميت، وجوجل ميت ببقى داخل حرفيا من الموبايل، فعشان اقدر اسمع الاوديو زيكم. فالمهم يعني هنسمع اول اوديو، وده بيقول ارقام. خلاص، هنسمعهم كلهم ورا بعض، وانا هحاول اكتب الايه الاوديوز وراهم، فاهميني، وهنسمعهم مرتين او ثلاثين. 5, 12, 23, 7, 5, 12, 23, 7, 11, 17, 28, 40, 11, 17, 28, 40, 77, 64, 109, 8, 77, 64, 109, 8, 51, 19,
15, 80, 51, 19, 15, 80, اوكي يا شباب، طبعا ايه دي كل كده الارقام كنت انا بعملها لكم في اول مره انا بكتب سريعا. اوكي، والله طبقا للبسمه بحاول اكتب سريعا عشان تاني مره تسمعوه هي ايه قدامكم الارقام. خلاص، اوكي، ندخل على اللي بعدها وهي الاخيره في الكابيتل ده. Sarah ist 13 Jahre alt، عندها 13 سنة. Sie ist ايه، طبعا هي ايه هتبقى بنت اكيد يعني 13 سنة. دي ابنة، دي توchter بيتا ولوسي. خلاص، دي اللي هي daughter ابنة. تمام. Felix ist 10 Jahre alt، يبقى ايه ist ايه der Sohn ولا Bruder. طبعا هنا ايه سارة اهي يبقى ايه اخوها، يبقى Bruder. تمام، brother. اوكي، der Bruder von Sarah. بيتا und لوسي الاثنين دول بيكونوا ايه الالتان الاباء. خلاص، بعد كده بيتا liebt seine Frau لوسي. تمام، المذكر الايه بيتحول بيبقى sein. خلاص، في الملكيه يبقى seine Frau. اما لوسي هتبقى ايه ihre، لو العكس يعني موضوع هناخدها شويه. اوكي. هنا مثلا لوسي kommt aus Frankreich، هي من فرنسا. هنا بقى ihre Muttersprache ist Französisch. خلاص، طبعا sein او seine ihr او ihre طبقا للي بعدها مؤنث او لا. Susanna wohnt mit Edwin zusammen، بيعيشوا مع بعض يعني في نفس المكان. Susanna ist die Schwester von Peter und Ben. Susanne, Peter und Ben sind Geschwister اللي هو ايه اخوة siblings. Ben ist geschieden، er wohnt ايه allein لوحده in Köln. خلاص، ده كده ايه كابيتل 2 يا شباب. اوكي اوكي يا شباب، نكمل كابيتل 3. اوكي، الصوت شغال شغال. اوكي، كابيتل 3 ده كان ليه علاقة بالإتفاس بيشتغلن أو الحاجات في المطعم والحاجات دي كلها. هنا مثلا ich nehme eine Suppe. تمام، هنا مثلا ich nehme einen، هنا ده كافيه يبقى einen كافيه أخدنا فيه الأكوزاتيف لو تفتكروا. تمام، طبعا في الأكوزاتيف احنا قلنا عليه هو عنده ايه توكسيك ماسكولينيتي، بس هو ايه غلبان. غلبان عشان هو ايه التحويل بيبقى ايه ان. خلاص، نهاية يعني ان. و توكسيك ماسكولينيتي لأنه بيأثر على ايه على الماسكولين بس. خلاص، فالداع هو اللي بتتحول تبقى دين في الايه الأكوزاتيف. خلاص، وايه حوار الاكوزاتيف فكره بس ان هو ايه طبقا للفعل. الفعل لو عايز يجيب اكوزاتيف زي نيمن هابن الحاجات دي كلها ايه بتجيب بعدها الاوبجكت بيكون ايه مت اكوزاتيف. هنا مثلا einen Orangensaft. تمام، ein Wasser. تمام، هنا عشان das فعادية. einen Tee. اوكي، هنا das يبقى ein Brötchen mit Käse. هنا ein Stück Kuchen. اوكي، ein Bier وeine Cola. اوكي، احنا كل ده ماشيين عشان هو ايه فوق اللي هو عايز نفس الفكره ان احنا نحط ايه بشتمتن ارتكل. تمام، اللي هو الادوات الايه النكره. خلاص، اوكي، خلاص كده مفيش مشكله اتوقع في الموضوع ده. ندخل بعد كده على ترتيب. خلاص، وهنا بيقول لنا هنعمل سؤال ولكن نخلي بالنا هنا مصرف ولا مش مصرف. هنا مصرف عادي فقشطه. فهنا مثلا يعني أنا مكسل الصراحة أكتب. فمشتن أدام ja oder nein Frage فهنبدأ إيه بالverb على طول. بعد كده السubject. تمام، فمشتن Sie einen Kaffee trinken في الآخر. الverb يبقى في الآخر في الإيه في الinfinitive اللي هو الverb التاني. خلاص، يبقى möchten Sie einen Kaffee trinken. تمام، بعديها möchte Peter برضه نفس الموضوع möchte هنبدأ بمöchte.
بعد كده بيتا اللي هو السوبجكت. وركزوا في تصريفات كده مشتن واحنا شغالين. einen Kaffee. في auch هتحط فين؟ تمام. einen Kaffee auch مش حلو. مش بيتا auch einen Kaffee. البيتا عايز كمان كافيه، حتى احنا بنقولها في العربي كده. خلاص؟ اوكي حلو قوي. بعد كده möchten Sie zahlen. طبعا ايه ناخدها من هنا خلاص. möchten Sie zahlen عايزين تدفعوا. تمام. او بتسلم طبعا تنفع الاثنين. اوكي. بعد كده möchten die Kinder eine Cola trinken. هل عايزين يشربوا كولا؟ اوكي. möchten die Kinder eine Cola trinken. بعد كده was möchtet، ده مع ihr möchtet ihr essen. عايزين ياكلوا ايه؟ اوكي. بعد كده möchtest du ein Stück Kuchen. هل انت عايز ايه؟ قطعة كيك او كده. كنترولها 100. اوكي اللي بعديها واكشلي يعني دي الاخيرة في البتاع ده. خلينا was möchten Sie ein Treffen in der Straße. في واحدة كمان، لا دي مش الأخيرة سوري. ماشي. Andreas besucht. تمام. طبعا ايه eine Konferenz. besuchen يعني يحضر او يزور. هنا يحضر مؤتمر في فرانكفورت. Er präsentiert ein Projekt. هو بيقدم مشروع. Er hat einen Sohn. هو عنده طفل. Er möchte gern ins Museum gehen. هو عايز يروح موزيوم. sein Lieblingsmaler المفضل بتاعه كان كلاود مونيه. بيتا war Single. لا سوري. Petra war noch nie in Basel. هي ما راحتش قبل كده في بازل. Sie arbeitet als Datenanalystin وزي ist Single. اوكي. انا اترجم بس. هو احنا قلنا المفضل اي حاجه ليبلينجز بتكون ايه معناها مفضل. ليبلينجز كذا، ليبلينجز معلى، ليبلينجز تاج، اي حاجه. بيتا فا نخني ان بازل ما راحتش قبل كده بازل. بتشتغل كداتا اناليسيس. في داتا اناليسيس يعني وهي بتكون سنجل. خلاص. واخيرا هنا احنا عايزين نروح الاماكن ايه عشان نعمل الحاجات دي. انا مثلا هنا عايز اشوف فيلم. يبقى انا بدور على كينو. اوكي sie sucht ein Kino. باول möchte Medikamente kaufen. يبقى هروح ايه عايز ادويه. يبقى هروح ابوتيكا صيدليه. اما möchte eine Suppe essen عايز تشرب شوربه. يبقى تروح ايه ريستورانت. خلاص. كافيه trinken يبقى تشرب قهوه. يبقى كافيه. in Berlin übernachten عايزه تبيت في برلين. يبقى تروح اوتيل. فين الهوتيل اهو. suchen يعني يبحث. اوكي. ويجيب بعديه اكوزاتيف. عايز ايه اوتو باركن عايز اركن عربيتي. يبقى هروح ايه باكت بلاتس مكان الايه ركن او اللي هو ايه الباركينج سلوتس يعني. عايز جلد اب هيبن اسحب فلوس. يبقى ايه sie sucht eine Bank. اوكي بدور على بنك. möchte noch mehr Informationen über Berlin عايز معلومات اكتر. يبقى عايز ايه Touristen Informationen. تمام. اللي هو المكتب بتاع المعلومات للسياح والبلا بلا دي. eine Flasche Wasser kaufen اشتري بتاع دي ازازة مية. يبقى ايه فين السوبر ماركت اهو سوبر ماركت. اوكي. اوكي كده زي الفل وعشرة. بعد كده ده كده كابيتل 3 يا شباب.
ندخل بقى على آخر كابيتل اللي هو فيه. أوكي يا شباب، هنا بقى هنسمع أوديوز. أوكي، ونحل الحاجات دي. أوكي، آه ثانية بس أعمل شير سكرين لنفسي. عايزين أول أوديو خالص، لا اللي هو ده. أوكي، فهنا مثلا wann beginnt der Unterricht، هتبدأ إمتى؟ beginnt كذا Uhr. إحنا هنسمع هنا دلوقتي الساعات، إحنا في الليكتيون ده أخدنا الساعة. أوكي، فهنراجع عليه. قشطة، نسمع. هناخدهم كلهم ورا بعض وبرضه بنفس الطريقة، هنسمعها مرتين أو 3، وفي أول مرة هاحاول إن أنا أكتبها سريعًا يعني. Wann beginnt der Unterricht? Er beginnt um 19 Uhr. Wann beginnt der Unterricht? Er beginnt um 19 Uhr. Wann ist der Unterricht zu Ende? Um 21 Uhr. Wann ist der Unterricht zu Ende? Um 21 Uhr. Wie lange dauert der Unterricht? Er dauert 2 Stunden. Der Unterricht geht von 19 bis 21 Uhr. Wie lange dauert der Unterricht? Er dauert 2 Stunden. Der Unterricht geht von 19 bis 21 Uhr. Wie lange dauert der Unterricht? Er dauert 2 Stunden. Der Unterricht geht von 19 bis 21 Uhr. Von wann bis wann hast du Zeit? Von 12 bis 14 Uhr. Von wann bis wann hast du Zeit? Von 12 bis 14 Uhr. Bis wann hast du Zeit? Bis 14 Uhr. أوكي يا شباب، أنا مش عارف هو عايزه فعليًا نكتبها بالطريقة دي، اللي هو نكتب بونكت ومش عارف إيه، بس هُم بيكتبوها فعليًا بالطريقة دي. يعني ماشي. أوكي، بُصّوا يا شباب، أولًا أهم حاجة نعرف إن أنا لمّا باسأل على wann يبقى أنا عايز side point ونقطة وقت معيّنة، خلاص؟ الرد بيبقى خلاص؟ دي point. wann beginnt بقى wann ist كذا ما ليش دعوة، المهم إن هي wann. خلاص؟ wie lange بتسأل على الدوام، تمام؟ أو الزeit ال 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 الlange بتاعة الإيه، الوقت نفسها أو الطول بتاع الوقت، الدوام، تمام؟ اللي هو بيستغرق قد إيه. بيرد بيبقى إيه 2 Stunden anderthalb Stunden كده يعني. خلاص، في فان بيس فان برضو بتبدأ نقطة البداية والنهاية. خلاص، فون هنا مثلا بيس فان اللي هو نقطة النهاية وخلاص. المهم يعني من إلى، فون فان بيس فان، خلاص، من وإلى. اوكي، اوكي، ده كده زي الفل. بعد كده هنا أرنولد geht zum Arzt، اتوقع يعني. باتينا او بيتينا trinkt mit Sabina ايه einen Kaffee. عمنا ده lernt ähm, für eine Prüfung بيدرس الايه الامتحان. dort او Dora fährt ähm, nach München.
اوكي، هترجم دلوقتي بس نظبط بس الدنيا. Emil hat eine Besprechung. Franz telefoniert mit Frau Müller. Gerade schreibt viele E-Mails. Helga macht Gymnastik. يعني بس كده زي الفل. اوكي. ارنولد راح للدكتور او بيروح للدكتور. بتينا بتشرب مع زبينة قهوة. كيم بيدرس للامتحان. بتسافر لمنشن، عنده اجتماع. بيتكلم بالتليفون مع فخار ميلا. يكتب كثير من الايميلات وبيعمل جيمناستيك. اوكي. اوكي، اللي بعديها فيرب كونن. قلنا برضو متعال فيربن وبنحط الفيرب في الانفينيتيف في الاخر. تمام. وهنا خلي بالنا ان احنا نكتب كونن في الريشتيجن فورم. خلي بالنا ان كونن كان مع المفرد. تمام، بيتغير الاو املاوت اللي هي او ل يعني اللي هو حرف الاي بالانجلش، بس هي اوكي. فبيبقى ايش كان دو كانست اس وزي كان. مع الجمع بقى عادي جدا فيها كونن ihr könnt اس وزي سوري زي وزي können. خلاص. يعني هنا مثلا wir يبقى عادي جدا wann können wir zusammen ins Kino gehen. اوكي، نقدر نروح امتى نقدر نروح مع بعض للكينو. اوكي. بعد كده am Freitag. هو عايزنا نبدأ بالفرايتاج، يبقى am Freitag kann ich leider nicht. للأسف مش هقدر. يبقى am Freitag kann ich leider nicht. للأسف يوم الجمعة مش هقدر. اوكي. بعد كده Sie يبقى können Sie sorry ماشي das Zimmer mit Kreditkarte bezahlen. تقدر انت تدفع الأوضة بالكريدت كارد يعني. können Sie das Zimmer mit Kreditkarte bezahlen. بعد كده vielleicht können wir einen Kaffee im Café Candler trinken. اوكي. هنا بقى sorry könnt ihr gut Fußball spielen. بعد كده kannst du morgen kommen. تقدر تيجي بكرة. اوكي. كونسويلا الحمد لله قدر ولطف. اوكي، ندخل على اللي بعده اللي قبل الاخير عشان نختم البتاع ده. هنا برضو ده trennbar Verben. اوكي. wann stehst du auf؟ اللي هو فيرب aufstehen يعني يستيقظ. ده طبعا trennbar. frühstücken ده طبعا nicht trennbar. wann frühstückt ihr؟ اوكي، ده nicht trennbar، ده مش بينفصل. wann frühstückt ihr؟ اوكي. wann beginnt؟ طبعا ده nicht trennbar. beginnt die Arbeit. اوكي. هنا wann fängt، هنا umlaut die Besprechung an. امتى بيبدأ الاجتماع؟ anfangen يعني يبدأ. an ما ننساش an. wann ruft أو rufst du Frau Meier an؟ امتى هتتصل بفراو مايا؟
Wann kaufen Sie an؟ امتى ايه هتعمل shopping؟ okay. Wann besucht ده مش trimbar verb. Wann besucht Jonas die Vorlesung امتى هيحضر الايه يونس الايه المحاضرة. Wann gehst du mit Max aus؟ امتى هتطلع ايه او هتخرج مع ماكس. Wann او wie lange sieht بيتر fern؟ قد ايه بيتفرج بيتر على ايه على التلفزيون. اوكي ايه اللي وقعت مننا؟ سوري. Wann kaufen معلش تشيك صغننة. Wann kaufen Sie ein؟ سوري ده انا عكيت جامد يعني. غالبا نمت على نفسي في السؤال ده. تمام. Wann kaufen Sie تمام. انت بتعمل شوبينج عشان كله ان فغالبا جبت هدي ان معاك. ما علينا. Wann kaufen Sie ein؟ اوكي اللي هو امتى بتعمل ايه شوبينج. اوكي يجلى من لا يسهل يا شباب. اوكي ماشي. اللي بعديها ماريو. هنسمع اصح الاوديو ده الاول. اوكي هو كل دول خلاص ناقص اخر اوديو بس وبعد كده نكمل. Mario Gumpert. Ja, guten Tag, Herr Gumpert. Hier ist Eva Nowak. Ich möchte bitte mit Frau Meier sprechen. Ist es dringend? Ja, ich möchte eine Projektidee präsentieren. Ist das heute möglich? Moment bitte. Also, heute hat Frau Meier leider keine Zeit. Und wie ist es morgen? Hat Frau Meier vielleicht morgen Zeit? Morgen ist Samstag, Frau Nowak. Am Wochenende arbeitet Frau Meier nicht. Sie können gerne am Montag wieder anrufen. Da ist mein Kollege Herr Schneider hier. Gut, dann rufe ich am Montag wieder an. Welche Telefonnummer hat Herr Schneider? Die Nummer ist 86 53 42 86. Ich wiederhole. 86 53 42 86. Vielen Dank, Herr Gumpert. Bitte sehr. Auf Wiederhören. Mario Gumpert. Ja, guten Tag, Herr Gumpert. Hier ist Eva Nowak. Ich möchte bitte mit Frau Meier sprechen. Ist es dringend? Ja, ich möchte eine Projektidee präsentieren. Ist das heute möglich? Moment bitte. Also, heute hat Frau Meier leider keine Zeit. Und wie ist es morgen? Hat Frau Meier vielleicht morgen Zeit? Morgen ist Samstag, Frau Nowak. Am Wochenende arbeitet Frau Meier nicht. Sie können gerne am Montag wieder anrufen. Da ist mein Kollege Herr Schneider hier. Gut, dann rufe ich am Montag wieder an. Welche Telefonnummer hat Herr Schneider? Die Nummer ist 86 53 42 86. Ich wiederhole. 86 53 42 86. Vielen Dank, Herr Gumpert. Bitte sehr. Auf Wiederhören. Mario Gumpert. Ja, guten Tag, Herr Gumpert. Hier ist Eva Nowak. Ich möchte bitte mit Frau Meier sprechen. Ist es dringend? Ja, ich möchte eine Projektidee präsentieren. Ist das heute möglich? Moment bitte. Also, heute hat Frau Meier leider keine Zeit. Und wie ist es morgen? Hat Frau Meier vielleicht morgen Zeit? Morgen ist Samstag, Frau Nowak. Am Wochenende arbeitet Frau Meier nicht. Sie können gerne am Montag wieder anrufen. Da ist mein Kollege Herr Schneider hier. Gut, dann rufe ich am Montag wieder an. Welche Telefonnummer hat Herr Schneider? Die Nummer ist 86 53
42, 86. Ich wiederhole 86, 53, 42, 86. Vielen Dank, Herr Gumbert. Bitte sehr. Auf Wiederhören. اوكي يا شباب. معلش عدناها اكتر مره عشان انا اول واحده اصلا يعني ايه هويتا فراو مش عارف ايه. بعد كده كتبت كاين سايت وانا اصلا مركزتش ان هي اخر جمله لان انا ما قريتهاش كلها اصلا قبل ما اسمع الاوديو. ف ف جالي لاج كده في النص فوقعوا مني، ما علينا يعني. ايه المهم، مغاية ومش عارف ايه. انا عايز اتكلم جوتن تاج، هي است كذا، هنا كذا. ايش مشتا، انا عايز لو سمحت اتكلم مع فراو ايه مايا. يقول لها هل ده ضروري؟ فقالت له ja, ich möchte eine Projektidee präsentieren. عايز اقدم ايه البروجكت ايديا يعني. هل النهارده متاح؟ يقول لها مومنت bitte استني كده لو سمحتي. النهارده للاسف ما عندهاش وقت. قالت له طب ايه الاخبار مع بكره، هل عندها مثلا ممكن بكره وقت؟ فبيقول لها morgen السبت، بكره السبت في اجازه يعني am Wochenende ما بتشتغلش الويك اند. انت ممكن تكلميها ايه مره تانية ايه يوم الاثنين. وقتها زميلتي او زميلي هير شنايدر هيكون هنا. الله قالت له كويس، يبقى هكلمكم تاني ايه يوم الاثنين. ايه التليفون نمرة بتاع هير شنايدر؟ فقال لها التليفون نمرة وهي قريته 86 53 43 86. اوكي، vielen Dank هكذا bitte sehr auf Wiederhören. اوكي وبس. اوكي طبعا ايه الحمد لله كله آه ده كده يا شباب المراجعة، الحمد لله على فيها كابيتل. اوكي اتمنى تكونوا استفدتوا منها، ويعتبر دي تجميع كده للتعبيرات المهمة. بنطبق الجرامر في التعبيرات نفسها، فدي حاجة كويسة. اوكي لان ده اللي هنحتاجه فعليا من الجرامر، ان احنا ازاي نطبقه في ارض الواقع. تمام، مش مجرد اعرف القاعدة وخلاص. تمام، فشفت ان دي هتفرق يعني كمراجعة الصراحة. اوكي، القاكم ان شاء الله السيشن الجاية. يلا auf Wiedersehen.